لا بشير ما لاباس. يخرج ايش بيك؟ اخي محجوب. زركة قداش عندك تعرفني؟ عمرو شي حد خلي لا ولا كسر لي كلمتي. رقبته المتير. شرب غلب عليا. هز الكبش متاع الشيخ يتبرب بيه الايامات. الكبش اللي عييت نعلف فيه. والمطلوب بشر، تعرفني رضت ما عادش نحب نعمل مشاكل، وحتى كان باش نعمل مشاكل راه مش مع علي وصغار راني صاحبي. ربي يفضلهم لك. ماكش انت اللي باش تعارك. الكبش متاعك برق هو اللي باش يجيب لي حقي. نحب الكبش متاع لي يتراوج بنطيح، نحبه يموت قدام عينيه. تهنى برق سيد على حاله. هذوما للصغيرات أما بعد الطرح ليلتك زينة. حاضر سيد نقيب. واضح واضح. تحياتي. سايبهم الجماعة اللي جبتهم ربط صالح. واصلين بديهم طويل. ما زلت باش تشوف سيد ال commissaire. سألني أنا عليهم. ولا الشيخ صالح هذا يا طلع يحكم. لاحم خيوطه partout. وبيناتنا حب على مجلس النواب. خير. أمانة اللي محيرني علاش غطى علاش ورب؟ مادام الحكاية ما فيهاش موتة، الجماعة هذوكم يحلوا مشاكلهم بينات بعضهم من غير حق. لا لا، صالح لو كان حب راهو دفنه في الحبس. راك تشوف الراجل واصل. الحكاية هذه فيها إن على كل. قل لي شو عملت مع صالحة؟ وتيتني يا حبي، شقولك؟ ما تغلاش عليك يا روحي. يعيشك. أمانة نحب نقول لك حاجة. منظر برا شوف لنا شيخ بشير حاضر ناشك القضية. الله يبارك عافيك.